السلام عليكم خوتي، toujours معكم ديزاد HD. هذه هي اجواء البحر، رانا في تموشنت سيدي جلول كما راكم تشوفوا معنا. هذا هو الشط تاع سيدي جلول، راهم دايرين فيه العاب تاع الدراري صغار، وهذا هو الشط خوتي كما راكم تشوفوا. هذا هو سيدي جلول تاع تموشنت، بحال كما يقول لك راهي الريح شوية راه طالع كما راكم تشوفوا معنا. هذه هي اجواء. كما واحد ثاني سالني قال لي على فيه les cabanons، ما فيش خويا les cabanons هنايا، تدخل له direct تهود له. فيه les cafétérias حاشاكم، les sanitaires، les restaurants ملهيه حوانيت، زعما ما شاء الله شط عائلي، زعما ننصح العائلات يجوا فيه، ما كاش كاع مشكل خوتي. هذا بحال ما شاء الله كما راكم تشوفوا معنا، ها هو الشط كاع راه عامر، ها هو خوتي، ها هو واحد خونا هنا مكومبي. والسلام عليكم وخليكم بخير ان شاء الله في فيديو واحد اخر خوتي، وما تنسوش باش تدعمونا خوتي، الله يحفظكم. كما راكم تشوفوا خوتي هذه اجواء الغروب، شاطئ سيد جلول. ما شاء الله بحال شباب.